Yo l'équipe، السلام عليكم. راني جبت لكم فيديو ثاني جديد تاع GTA 5 mode online. غادي ندير mission كيما العاده. متنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا لنا abonner، j'aime، خلونا les commentaires ونعرفوا est-ce que عجبكم الفيديو ولا لا. لا واش نقولكم، خصنا دعم، هذا ما كان الدعم الشبيبه شويه. قالوا لي دير ايه الحومه، شو كاين؟ ندي la moto تاعي ولا ندي اي طوموبيل؟ ندي la moto تاعي. Problème مانيش عارف وين نروح. تبعو GPS، تبعو GPS. دير clignotant خويا. يا حسرة، عندي problème تاع détection مانيش عارف علاه. عندي problème تاع les textures، مكانش عندي هاد ال problème ممكن. ايه فتها ماركيت، انا بنادم الداخل لا ماركيت واحد هنا. اش ندير لهم هذا؟ يا كسر لي la moto تاعي تما الا نهرب السيد. هيا روح. ايه كسروا لي الروضه. ورا هذا كاين واحد راه منا مانيش عارف وين راه. اوكي هاكا نزيدش معاكم. ورا هذا هيا روح انت. اركب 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 بقى. ايه ثاني كسر الروضة قتلوني ديني. حا اروح خويا، اركب هنا. اركب ما يركب ما. واش دار هذا ما هكا الحومه الشعب اللي راه يتبع فيك راه يقتلك لك ولا كيفاه؟ شا l'affaire شا كاين؟ ماشي يجاوب راه ساكت. Families. Appreciate it, fam. من سلكتك سي محمد ضليت درجالين. راني لونسيت واحد ال mission قالوا لي روح خون الطوموبيل في ال quartier تاع البالاص. هذا ال quartier تاع البالاص، هذا quartier تاع عصابات ال gangster ال gang، ما كاش مشكل ونصدم لهم بال pistolet من الاخر من الاخر. هاي وين راهم هذا؟ ها جيت سي نحشيها له. ها الاول، الثاني، الثالث، الرابع. خون طوموبيل وفحل. اهرب اهرب يا ربي، طيحوني لا طيحوني. هربا خالد هربا. يا درت accident هادي ها وخر دريج. صابو جوج يعطوني نخون، يعطوني نخون هادي ثقيلة ما تمشيش. قال حبوبة فيها. معليش انا كملنا ال mission même pas 2 minutes. OK في même pas 2 minutes كملنا ال mission ونزيد لونسي واحدة أخرى. Very resourceful. I like that. Really, I do. Oui l'équipe راني لونسيت mission واحدة أخرى. هذه بعثوني بنروح نطرطق الواطا تاع concessionnaire. Concessionnaire هذا هاوينا، هذا normalement غير بهذي الاولى الزوج، بقاو زوج دوك يطردوا. درت ماتزار او la police، الهربة الهربة. ايه زوج نجوم تاع la police، صح مكاش مشكل. La moto والتفحات. الهروب خالد، الهروب. خشش خشش، الله يتبع فيا موراي السيد ولا غلط. معليش دخلنا ال tunnel. ويخرج فينا ال train هنا، خرج فينا ال train ما والو. ماشي نجمع لهم هنا بلا ما يروحوا. طفوا الضوء. تقول ليش راه جايني من ال tunnel؟ هاي هربة ضرب. هيا قال لي روح concessionnaire، صح تسمى راه عند deuxième concessionnaire، كاينش مشكل. ايه toujours les missions تاع concessionnaire. هاي deuxième mission فينيناها بالخ. Perfect. Well, not perfect, but it will do for now. Perfection is a cruel mistress. ايوا نلعب وحدي يعني، كنت حاسب ما نطيقش نلونسيها وحدي، راني لونسيتها وحدي. Essentiel l'équipe، هذه mission troisième. ها روح في الطوموبيل ضرب، سوق بزاف la moto. هذه واقيلا قالوا لي روح اقتل، واش نقتل؟ عطيتو ايه. نرفد ال cartable هذا. هيا نعم، إنها الشرطة الأمريكية التي تبحث عني، التي تبحث عن المجرم الذي قتل شخص في سيارة حمراء. لا هيا أيتها الشرطة، أين أنت؟ ما كلشي يحكموني la police. غلط في الطريق mais معليش دوك نجيبوه. ما نطيقش نسوق كيما نرجع حالي كيما كنت، ما نطيقش نسوق بديك الطريقة. ما كان سوق normal. سيد راه بعيد واقيلا. الطريق اللي نكرهها كاع في GTA هذه هي، surtout من يجي الوطا من قدام وتزيد تغلط في الطريق. اوه الدرجة أنا نعرف الطريق بزاف. Okay. Brilliant, brilliant, brilliant. I love you. In an appropriate way, I mean. I did it. You would be dead, of course. Voilà l'équipe, l'essentiel هذا كان فيديو تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا تمتعتوا. عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا j'aime, abonnez وخلونا les commentaires باش نعرفوا رايكم، est-ce que نكملوا في هذا الطريق ولا لا. L'essentiel نقول لكم الى الحلقات القادمه ان شاء الله. تشاو تشاو.